السلام عليكم خوتي الأعزاز، مرحبا بكم في قناتكم قناة ميس كروس. سمحوا لي خوتي، نورمالمون هاد لا فيديو البارح نحطها في اليوتيوب، مي مالوريزمون الله غالب كان عندي صوالح وما نجمتش، كان الليل وكاع. المهم خوتي، بغيت نبارطاجي معاكم واحد المعلومة، والله العظيم يا خوتي لا شابين نقول لك غادي تستفادوا منها بزاف. المعلومة اللي هي تاع الديراطاج تاع الرونو 1.2 في دي 4 اف، اللي المشكل تاعهم كاين اللي يقول لك لي بوجي، كاين اللي يقول لك لي فيسو، كاين اللي كل واحد شي يقول لك. المهم خوتي، انا راني توجور نسيف اللوطو تاعي، والحاجه اللي تكون فيها فايده نبارطاجيها معاكم ان شاء الله. المهم خوتي، لا ديرنيير فوا درت فيديو تاع قلت لكم لي فيسو الا قديروا لهم الشرططو تاع الكتان هذاك ولا شرططو نيمبورت، ليسونسيال تغلف لي فيسو تاعك باش ما يولوش يخونوا الكورو مع القصبه تاع لي بوجي هذوك. المهم كيما نقولوا صدقت لي واحد 2 جور هكا ولا واحد النهار واحد هكا ولا عاود ولات تقطع لي، ولا توجور ديراطي. المهم خوتي، نورمالمون هاد الخطره باذن الله ان شاء الله يا ربي يوفقنا ان شاء الله. نورمالمون هاد الخطره تلاقيت حل نورمالمون 99% كاع. المشكله ما راهاش في لي فيسو، والمشكله راها في لي بوجي هادو هما. كيفاش لي بوجي؟ المشكله هي العفسه ما راهاش كيما نقولوا في الشاربون هذا، باسكو البوجي نورمالمون مي تبغي تخسر يليق هذا الشاربون هذا الشاربون النوار هذا كيما نقولوا يطيح كاع يتفاصى. هذه تماك تعرف لا بوجي باللي راها سي بون صاي، زعما راحت اوبليجي تبدلها. المشكله انت تخيل انت دير لي بوجي جدد، لي فيسو جدد، تضرب لك واحد 3 موا 4 موا 6 موا ماكسيموم، تلقاها تقعد تقطع توجور. المهم خوتي، انا قضبت هاد العفسه عجبتني بزاف، وراني راني في 20 جور، قالت انا كيما نقولوا ما بغيتش ندير لا فيديو وما نتقلقش حتى نتاكد منها. كانت عندي لوطو تقطع، وليت نبدل لي فيسو، باسكو عندي دي 3 جو هكا تاع فيسو اشاك فوا نبدل، وكاع داير لهم شرططو. المهم وليت تسمى توجور تعاود تقطع لي، زعما ما 2 جور 3 جور نهار واحد اون سول جورني تعاود تقطع، تما ما تطوليش. هاد الخطره ان شاء الله ديجا راني سيتها، راني في 20 جور ولا بالك 25 جور سيتها، مازال لحد الان ما قطعتليش. وباش نعرف كيفاه تولي ديراطي وتقطع وكاع، في الدودان نطلع الدودان كيما نقولوا الرالونتي شويه ونكسيري لي افون في بالدوزيام. المهم خوتي، هاد العبسه والله العظيم نورمالمون باذن الله غادي تعجبكم، وغادي تريحوا من القطيع والشكيل هذاك اللي تقرقيج وكاع. المهم خوتي، شا درت انا؟ راكم تشوفوا هاد السيراميك، المشكله في هذا السيراميك من لابوجي تقدام كيما نقولوا كل يوم الحمان في الموتور وكاع، تولي تخرج لكم الكورون من هذا الريزيستونس اللي داخل من السيراميك هذا. بالك روماركيتو تشوفوا النوار هنا كحوليه هكا، انت تحسبها كي الحرق هكا، تبان كي الحرق كحوليه وما تطيرش، تبغي تنقيها ما تبغيش تطير. المهم ولا كاين اللي عندها لابوجي تلقاها كلي مشقوقه شويه مخرطه، تحسب حاجه خرطتها هكا. هذيك المشكله تاعهم، يخرجوا الكورون على برا. السيراميك هذا عنده سيرتان طومبيراتور وسيرتان طون، يولي بلوطار يحمى بزاف، ما يوليش يشد هذاك الحمان اوتوماتيكمون، يولي يخرج لك الكورون اللي راه في الريزيستونس داخل في هاد لابوجي، يجي هنا الداخل يولي يخرج لك كورون على برا. انا شادرت باش نيفيتي هاد التضييع تاع الكورون كاع تاع الضوء، شادرت شريت هاد لاغان تيرميك، ولا مانيش عارف كاع يطولها، لاغان تيرميك اللي من تسودي خيطان هكا ولا تدخلها تحميها بالسيشوار، هي تكمش كيما نقولوا تزير على هذوك الخيطان. شادرت انا هاد لابوجي هاي لاغان تيرميك، شادرت لها لصقتها في السيراميك تاع لابوجي. هاد لاغان تيرميك كيما هكا خوتي، ودخلها كيما هكا تدخل افون. او ميم طون قطعها هنايا كيما نقولوا، قطعها هنايا عند الراس تاع لابوجي، وقضب سيشوار حمي هاد لاغان باش تتكمش على السيراميك تاع لابوجي.
تما تتزير عليها. و دو بريفيرونس شاد دير كيما نقولوا مي تكون تقطع عندك ولا شاد دير قلع لا بوجي 1 خدمها كيما راني نقول لك، ركبها في بلاصتها سيلندر نيميرو 1، قلع الدو ركب في الدو، طروا في الطروا، الكات في الكات، باش ما تقلبش لي بوجي الكات في الدو طروا في الكات ولا مثال هكا، باش تعرف روحك اش راك دير. انا تما كانت تقطع لي ودرت هذه العفسه، ركبتها كيما نقولوا عادي باش ما بغيتش نبدل لي بوجي هاك وهاك، باش نتاكد اسكو راها زادت قطعات ولا لا. مالا خوتي راني في 25 جور هكا ولا لحد الان باذن الله، لحد الان مازال ما قطعت لي. المهم خوتي بارك الله فيكم، ان شاء الله سيوها وردونا الخبر ان شاء الله، معلومه وصلتكم ان شاء الله، وماذا بيا نفيدوكم باي حاجه نتعلموها ان شاء الله باذن الله. المهم خوتي اللي سيها ان شاء الله اذا كتب ربي يقول لنا في لي كومونتير، قلنا بلي سيتها وصدقات ولا ما صدقتلاش الله غالب. انا ماذا بيا تصدق لكم كاع ان شاء الله وتريحوا من هذا البروبليم تاع 1.2 سي اس في تاع القطيع هذا. المهم بارك الله فيكم خوتي، تهلاو في روحكم، سلام.